Salam alaikum. ندوزو للدوزيام كوندور électrique la tension. من بعد ما سالينا البروميير اللي هو l'intensité. راه la tension et l'intensité راهما les deux كوندور اللي très importants في les كوندور électriques. نديرو لي ميم étapes اللي درنا مع l'intensité. نجاوبو على qu'est-ce que la tension, comment on peut mesurer la tension. Et voilà, on va commencer. On va نرجعو لداك الطابلو الاول. Donc, quand vous voyez la tension, symbole ou U de la tension et l'unité الوحدة هي فولت. هذا الفولت هذه مسميه على العالم فولتا، سميها راسو فولت باش الوحدة ديال التونسيون سماها فولت باش يبقى الاسم ديالو يتجبد. المهم دونك لا تونسيون électrique باش نعرفوا شنو كتعني لا تونسيون électrique فيزيكمون، واللي بزاف كيلقاو الصراحه صعوبه باش يفهموا شنو هي لا تونسيون. لو كورون فهمتوها وكنظن راكم لا بلوبار ديالكم يقدروا يفهموها بكل سهوله، مي لا تونسيون بزاف كيلقاو صعوبه باش يفهموها. انا نحاول نسامبليفيها لكم وما غنطولش بطبيعه الحال ان شاء الله. دونك لا تونسيون الكتريك. شنو هي الالكتريسيتي؟ نرجعوا شنو هي الالكتريسيتي. قلنا هي الديبلاسمون او بيان هي واحد الحركه ديال لي زيليكترون ليبر في واحد الماتيريال. فوالا. وقلنا شنو هي الكورون او بيان الكورون الكتريك او بيان لانتونسيتي اللي هي الديبلاسمون هي لا كونتيتي ديال واحد نوم ديال لي زيليكترون اللي كيدوزو من واحد السيرفاس ديال واحد الفيل باغ اكزومبل dans une unité de temps par exemple في واحد الثانيه. فوالا هذا هو الكورون الكتريك. مي pour juste يعني l'information راه فاش يكون عندك فيل ou bien un matériel quelconque même لي حتى شي حاجه c'est-à-dire circuit ouvert راه لي زيليكترون راه كيتحركوا. فوالا لي زيليكترون راه كيتحركوا ولكن دون مانيير الياتوار. دونك عندك هاد الالكترون هذا باغ اكزومبل راه مره كينقز لهاد لاطوم هنايا، مره كيرجع لهنا، مره كيجي لهنايا، كيبقاو يتحركوا. سوسون راه هما دي زيليكترون ليبر راه كيتحركوا في بعضياتهم هنا، ولكن كيبقى غادي هنا وغادي جاي هنا وغادي كيبقى يلعب ليا انا هنايا. مي هذا راه ماشي كورون، راه ما كنقولوش على هذا كورون، راه فيل دابا محطوط ما راكب حتى شي حاجه، فيل ديال النحاس راه فيه دي زيليكترون ليبر كيتحركوا. مي هذا راه ماشي عباره على كورون الكتريك. ما تقوليش كورون الكتريك، هذوك لي زيليكترون راه كينقزوا بين لي زاتوم بلا فايده، ما عندهم حتى نفع. دابا نعطيك باغ اكزومبل، انت كتكون جالس في الدار كتعيط عليك ماماك ولا كتعيط عليك انت ماماك وكتقول لك تسخري لي الحانوت، كتمشي كتخرج من داركم غادي للحانوت، عندك واحد الديريكسيون كتمشي تتغدى وكترجع، وفي الطريق كتلقى شي وحدين جالسين تما كعاطينا هاد الدوران بلا فايده. هذوك هما دوك لي زيليكترون ليبر في هذا الفيل هذا وبيان في السيركوي اوفير ما عندهم حتى نفع، كيتحركوا هكا. باش يكون عندنا كورون الكتريك شنو خاص؟ دوك لي زيليكترون يشدوا ديريكسيون وحده، يمشي ليا هكا من هنا من هاد النقطه ا ل بي او بيان من بي ل ا، يشدوا ديريكسيون وحده. يعني هاد الالكترون يمشي ليا ها ولا ها، ما يبقاش يلعب ليا انا بيان يدور ليا انا بلا فايده. الا مشى من ا ل بي راه سيتادير راه دابا عندك ان كورون الكتريك. مي الا كان كينقز غادي من هنا وشويه يجي ليا لهاد لاطوم وشويه يجي ليا هاد لاطوم وشويه يجي ليا هاد لاطوم، نو هي ماشي كورون الكتريك. هذاك خاصو يمشي ليا في اتجاه واحد، مره يمشي هكا مره يمشي هكا، هذا راه كورون الكتريك. مي انه يمشي طن هكا يبقى يلعب ليا بحال هكا دوران يخيط ليا الزناقي كما كنقولوا بالدارجه ديالنا، راه ماشي كورون الكتريك. اي فوالا. دابا السؤال كيفاش نقدروا نخليو هاد الالكترون هذا الالكترون اكس يمشي من نقطه ا ل بي؟ كيف ذلك؟ هنا فين كيجي الدور ديال لا طونسيون. لا طونسيون هو الكروندور اللي كيخلي ليا هاد الالكترون ا يمشي ليا من هاد الالكترون اكس عفوا يمشي ليا من لو بوين ا لو بوين بي. هذا هو المعنى ديال لا طونسيون. دونك الكورون هو الديبلاسمون ديال لي زيليكترون، الطونسيون هو الكروندور اللي تيخلي لي زيليكترون يتحركوا. تقدر تقول ليه قوه، ماشي اون فورس، ولكن تقدر تتخيل واحد اون فورس كتشد الالكترون كتدفع من نقطه ا
للنقطة بي. هذا هو السينيفيكاسيون ديال لاتونسيون. دونك لا ديفينيسيون نقدروا على لاتونسيون اي سكو بوس لي زيليكترون دون ان سيركوي. دونك لاتونسيون هي اللي كتدفع ليا لي زيليكترون ليبر دون ان سيركوي، سوا في هذا لو سونس سوا في هذا لو سونس، باش تعطينا ان كورون الكتريك. دونك لاتونسيون كتعطينا الكورون الكتريك باش كتحرك لينا لي زيليكترون. اي فوالا هذا هو المعنى ديال لاتونسيون. كنظن راكم فهمتوها صافي. هذا هو التصور، هذه هي لاتونسيون. هذا ديك لاتونسيون اللي كتشوفوا واحد المصطلح اللي غير ملموس، راه هذا هو السينيفيكاسيون ديال لاتونسيون، هذا هو المعنى ديال لاتونسيون. والوحده ديالو الفولت. دابا كل ما كبر الفولت او بيان كل ما كبرات لاتونسيون، لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي تقدر تدفع كيكثر. يعني بلاص ما تدفع ليا مثلا 12 الكترون في الثانيه مثلا، الا زدنا الفولت كيدفع ليا اكثر، تدفع ليا 10 الكترون دي زيليكترون. بين قوسين راه هاد لي نومبر اللي كنعطيك معاه بوغ زعما باش نسامبليفي لكم الفهم وصافي. راه سي با دي فالور لي صحاح، راه ما ديوش بهم، راه ما كايناش حاجه تدفع ليا انا 12 الكترون ولا مي جوست بوغ زعما تصوروا كيفاش ديال لاتونسيون. شنو هي لاتونسيون؟ دونك كل ما زاد مثلا دي فولت تعطيك 5 امبير، هادي دي فولت تدفع لك مثلا 16 الكترون في الثانيه، دوز لك في واحد السيرفاس. 20 فولت تدفع لك مثلا تعطيك 10 امبير. يعني كل ما تزاد الفولت، كل ما تزاد الفولت راه كيكبر لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي كيدفع. يعني الفولت كيزاد معاه الكورون. كما قلت لك كما هو واحد دابا كاين نتايا، وكاين واحد البيرسون اكس مثلا، هذا بيرسون اكس، وكاين بيرسون هذا بيرسون هذا سيدي صحيح على هذا مثلا يقدر يهز لك 2 جورات، هذا راه يقدر يهز لك 10 جورات. دونك راه بحال كتقول هذا هو الفولت. تخيل هذا هو الطونسيون مثلا، هذا راه هي مثلا 20 فولت، راه ماشي بواحد الجينيراتور مثلا في 5 فولت. هذا راه يعطيك واحد الكور اكثر من البيرسون او بيان الجينيراتور اكس. هذا هو شنو تيعني لنا لا طونسيون. جيسبر الصراحه راه كنظن انه وضحت لكم الصوره، راه تري كلير زعما ما تحتاجوش ايماجينيو ولا بيان تصوروا شي حاجه اكثر. هذا هو السينيفيكاسيون وهادشي اش كتعني لا طونسيون. الوحده ديالو الفولت. منين كنجيبوا هاد لا طونسيون وكيفاش كنخلقوا هاد لا طونسيون؟ غنعطيكم واحد ليكزامبل اللي بسيط باش تفهموا منين كتجي. هنا عندنا باتري، بيان هذا سي ان باتري. هاد الباتري تنقسموه على جوج. هنا شنو كنحطوا لي شارج نيجاتيف وبيان لي زيليكترون. هنا كنحطوا بزاف ديال لي زيليكترون كيكون شارجي نيجاتيفمون. هنا لي زيليكترون، هنا تيكونوا لي شارج بوزيتيف. هنا كامل لي شارج بوزيتيف. غادي نسميوه نقطة A، نديرو بوين بي. فوالا هنا عارفين بلي لي شارج نيجاتيف كينجذبوا لجهة لي شارج بوزيتيف، مي ما كاينش واحد المويان وما كاينش واحد كيفاش واش هذا يطير ليا انا في الهواء، يطير لي هذا الالكترون مثلا، واش يطير ليا في الهواء ويجي ليا لهاد البلاصه عند الصديق ديالو البوزيتيف؟ نو ما يمكنش. دونك هنا كيتخلق ليا وبيان كتخلق ليا واحد لا فورس اللي هي الطونسيون. هنا واحد الجهد كيتخلق واحد القوه. هذا كيبقاو كيحاول يتحازل وبيان كيحاول يجي لهنا مي ما كيقدرش. هنا كتخلق ليا واحد الطونسيون مثلا كنسميوه يو بي ا. فوالا هنا كيتخلق ليا واحد الطونسيون حيت هاد لي شارج نيجاتيف كيحاولوا بكامل القوه ديالهم يجيو لهاد البلاصه هادي. بحال انت جالس مثلا في بلاصه فيها الشمس، اكس، وكاين واحد البلاصه فيها الظل
وكتحاول وكتكون انت باغي تجي لهاد الجهه، ولكن كاين شي حيط وبيان شي جدار حابسك. الا حيدنا هاد الجدار هذا راه ديريكتومون انت تجي مجري بجريه تجي لهاد الظل هذا. راه ما يمشوش هنا اون فوا كدير هنا واحد الفيل بين قصير وياك تجد ليا فيل نيشان بين ا و بي وبيان بين بلس، هذا راه ا مثلا بلس، هذه الموان هنا البلس. راه هنا فحال كدير ليا كور سيركوي، هنا ضروري ندير مثلا واحد البوله. فوالا هاد لي شارج هادو، هاد ليليكترون هذا كيجي كيتحرك لك لهنا تيجي عند الصديق ديالو هنا. فوالا وكيجي هذا حتى هو كيدير لا ميم شوز، تيبقى غادي هنايا، تيبقى شي غادي تيكيولي لي نومبر ديال لي زيليكترون اللي كاينين هنا كيساوي لي نومبر دي زيليكترون اللي كاينين هنا، كيولي واحد التساوي. يعني انت فاش كدير فرق الجهد بين لي زيليكترون اللي كاينين هنا ولي زيليكترون اللي كاينين هنا كيكونوا لا ميم شوز. يعني مثلا كاين هنا 5 ديال لي زيليكترون وهنا 5، واش كدير 5 ناقص 5 كتساوي 0، يعني كيولي عندك طونسيون 0. كتولي عندك طونسيون 0 يعني لي زيليكترون ما كيبقاش عندهم واحد السبب ولا شي حاجه كتاثيريهم هنايا، دونك ما كيبقاوش يتحركوا لك هنايا، دونك كيولي حتى الكورون كيولي 0. يعني ما كتبقاش واحد القوه اللي كتخلي لي زيليكترون يتحركوا من هذا المنحى هذا من هذا من الموان للبلوس، وكتولي عندك طونسيون 0. يعني كتولي لك بحال بوتونسييل في بي هنا، بوتونسييل في بي potentiel VA. Il y a une différence entre tension et potentiel. Tension هي la soustraction ou bien la différence entre les deux potentiels ou bien deux potentiels ديال اللي كاينين في deux points. مثلا كما قلت هذا راه potentiel، هذا لو بوين هذه potentiel راه بوين، هذا البوين هذه راه سي ان potentiel، وهذا البوين حتى هي potentiel، والفرق بيناتهم راه طونسيون. مثلا هنا راه كاين دي شارج مجموعه، هنا دي شارج ماشي كتلقى هنا 15 فولت، هذا هو البوتونسييل ديال هذا لو بوين، وهنا كاين ما كاينش كاع دي شارج نيجاتيف، دونك هنا 0 فولت. وفاش كتجمعهم همايا كتولي عندك في بي موان في ا كتعطيك 15 فولت او بيان موان 15 فولت، راه لا ميم شوز. هذه هي لا طونسيون. وهكا كيفاش كنخلقوا واحد الشون الكتريك وبيان واحد المجال كهربائي كيعطينا طونسيون، واحد القوه. يعني هاد لي زيليكترون بالدارجه ديالنا تيكونوا جاعرين باش يجيو لهاد الجهه هادي، اين فوا كتعطيهم حتى واحد الطريق صافي هذاك الفولت وبيان ديك القوه اللي كانت مجموعه كتخلي لي زيليكترون يجيو لهاد عند اشرانهم الجهه ديال البلوس. فاش كتوصل للزيرو نعطيك باغ اكزومبل، دابا مثلا هنا كاين، هنا انت كاين وهنا كاين الظل. دابا تخيل هنا كاين انت فين كاين الظل وهنا كاين الظل، علاش انت تجي تحرك دير واحد الجهد تحرك من هاد الجهه للجهه والبلايص بجوج فيهم الظل غتبقى في بلاصه لا ميم شوز. هنايا فاش كتولي لي زيليكترون هنا كيساوي لي زيليكترون اللي كاينين هنا، فلي زيليكترون ما كيبقى عندهم حتى شي سبب باش يتنقلوا. وفي هاد الوقيته كنقولوا بلي راه الباتري راه خوا وبيان راه ولات عندنا طونسيون 0 فولت اللي كتعطينا كورون كيساوي 0 فولت 0 امبير عفوا الكورون. قبيله او نيفو ديال الكورون قلنا بلي عندنا كورون التيرناتيف سي ا وكورون كونتيني. قلنا بلي الكورون التيرناتيف لا فالور ديالو كتغير اون فونكسيون دو طون اي اوسي لو سونس، يعني مره تيكون غادي هكا الكورون مره تيكون هكا. وفي الكورون كونتيني تيكون سونس واحد. دونك دابا فاش جينا حنايا هنا وبينا مثلا كورون كونتيني قلنا تيكون في باتري، دابا الا تشوفوا لنا الباتري راه السونس ديال لي زيليكترون راه ديما كيتحرك هكا، ديما كيتحرك هكا، يعني الجهد تيكون غادي هكا، ما حيت هنا مجموعين لي شارج نيجاتيف وخاصهم يمشيو لي شارج بوزيتيف. دونك الكورون وبيان الطونسيون هي اللي كتحكم في الاتجاه ديال الكورون. دابا داك الاتجاه اللي قلنا كيتبدل ولا بيان غير بوحدو راه الطونسيون هو اللي كيتحكم فيه. دونك علاش في الباتري راه كونستانت وبيان علاش في الباتري ديما عنده اتجاه واحد، راه حيت انت ديما هنا مجموعين لي شارج نيجاتيف كيمشيو لجهه لي شارج بوزيتيف. هنا في الكورون كونتيني داكشي علاش كنقولوا كورون كونتيني. و حتى الطونسيون راه عندنا طونسيون اللي هي كونتيني اللي هي كونستانت عندها لو ميم سونس و لو ميم بيان لو ميم سونس اي لا ميم فالور. الكورون التيرناتيف نو، الطونسيون كتبدل
طونسيون مره عند هذا الاتجاه مره عند هذا الاتجاه. علاش؟ فاش ندويو وبيان فاش نبداو نهضروا على الشون مانيتيك، باش نبداو ندويو على لي بوبين غتعرفوا علاش. دابا نتوما في الكورون التيرناتيف الطونسيون كيتبدل، والطونسيون هو اللي كيتحكم في لو سونس ديال الكورون. داكشي علاش مره كنلقاو كورون غادي هاد الاتجاه وغادي لهاد الاتجاه. طونسيون الاتجاه ديال الطونسيون كيتحكمنا في الاتجاه ديال الكورون، حيتاش الطونسيون هو اللي كيحرك لينا لي زيليكترون، ولو كورون هو شنو هو الحركه وبيان لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. دونك راه عندنا حتى في عندنا الا كان عندك طونسيون التيرناتيف راه عندك كورون التيرناتيف. كورون التيرناتيف سيتادير راه كيتبدل في لو طون، كيتبدل لا فالور وكيتبدل حتى لو سونس ديالو. بوزيتيف عنده هاد السونس كوم واحد المتجهه، ضربتي هاد المتجهه في الناقص كتقلب الاشاره ديالها وبين الاتجاه ديالها. كورون كونتيني عنده لو ميم سونس اي لا ميم فالور. دابا غندوزو كيفاش تقدر وبيان شنو هو ليكيبمون اللي تخليك تحسب لا طونسيون. هو الفولتميتر. في الكورون عندنا لومبيرميتر اللي كيركب اون سيري باش تحسب لا طونسيون. يكون عندك الفولتميتر اللي كيتركب اون باراليل. ونسولك لا ميم كيسيون اللي نتمنى صراحه ديروا واحد البيتي ريشيرش وبيان جوست انكم تفكروا شويه علاش كنركبوه اون باراليل. الفولتميتر علاش كنركبوه اون باراليل؟ باش نحسبوا الطونسيون. والكورون كنركبوه اون سيري. اي كنظن راه دابا لا نوسيون ديال لا طونسيون غتكون واضحه لكم دابا كما وضحت لكم حتى شنو كتعني لو كورون. ودابا ندوزو لشنو هي لا ريزيستانس. مرحبا بكم في كلوب تكنو بارطاج.